ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا فيديو جديد على لاشين كوميرسيال نوليدج. بون هاد الفيديو هذا غادي نحاولوا تناولوا فيه لي كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز. غادي يكون فيديو سيبار بطبيعة الحال. هاد الفيديو هذا غادي نخليو الكلاسيفيكاسيون جوريديك نتطرقوا لها، نتطرقوا لي بوين ديالها اللي غادي يكونوا على هاد الشكل هذا. بون في الاول غادي نشوفوا الكلاسيفيكاسيون جوريديك اون جينيرال، غادي نشوفوا لي تيب دونتربريز بريفي اللي كيهمنا، حيت حنا اصلا لو تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس. هاد البرونش الفيليير كامله كدور على لو سيكتور بريفي. ابري غادي نشوفوا لي كريتير جوريديك وواحد كونكلوزيون كيف العاده، غادي نعاودوا فيه كلشي من ازيرو باش داكشي يبقى مرسخ لنا في الدماغ. بون على بركه الله، كيما عرفنا اول حاجه غادي نشوفوا لي كلاسيفيكاسيون جوريديك او لا كلاسيفيكاسيون جوريديك. اول حاجه قبل ما ندوزو للعرض، شنو كنقصدوا بلا كلاسيفيكاسيون جوريديك؟ تو سامبلومون جوريديك يعني القانون، وبالتالي يعني التصنيف على حسب القانون او التصنيف القانوني. هكذا غادي تسهل علينا نفهمو. اول حاجه عندنا لونتربريز والكلاسيفيكاسيون جوريديك ديالها. نشوفوا لي سيكتور ديال لونتربريز هما اللي غادي يسهلوا لنا المأموريه. بون بور لو بروميير يعني اول سيكتور سي لو سيكتور بوبليك. نقراو داك الساعه نشرحو. L'entreprise du secteur public, ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité à l'État. Ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité بشكل كامل à l'État. Ce dernier détend l'intégralité du capital, le pouvoir de gestion et de décision. شنو كيحاولوا يوصلوا لنا من هذا لو بروميير كادر، لو بروميير سيكتور بوبليك؟ يعني هاد الشركات هذه اللي خاصه بالسيكتور بوبليك يعني كتنتمي كليا للدوله، والدوله كما قالوا لنا هنا في الاخر هي صاحبه راس المال، صاحبه لو كابيتال، والدوله هي صاحبه ايضا القرارات والتدبير. يعني هاد لونتربريز دو سيكتور بوبليك كتنتمي كاملا لليطا. هاهي سي ديرنيي كي ابارتيان اون توتاليتي بشكل كامل ا ليطا، يعني الدوله. سو ديرنيي ديتون لانتيغراليتي دو كابيتال، يعني كتمتلك الدوله لو كابيتال، كتمتلك بطبيعه الحال صاحبه القرارات اي لا جيستيون، القرارات والتدبير. بون كنظن لونتربريز دو سيكتور بوبليك واضحه. ندوزو لونتربريز دو سيكتور سيمي بوبليك. يعني هي في الحقيقه ما بقاتش دابا في المغرب، بدات كتقلل، يولي كلشي تقريبا بريفي، مي باقي مدرج هادشي في السيمستر. عندنا لو سيمي بوبليك يعني 50% بوبليك 50% بريفي. Ce sont des entreprises contrôlées par les pouvoirs publics، يعني خاص وعام. وهاد لي زونتربريز كي يتكونترولاو، يعني كيكونوا القرارات و لي ديسيزيون اللي جايين بحال في الاول قلنا الدوله هي صاحبه القرارات، مي هنايا تكون صاحب القرار هما لي بوفوار بوبليك، الطلبات ديال الشعب او الرغبه او ما الى ذلك. وكمثال لو اف بي بي تي اللي هو بدا على اساس سيمي بوبليك 50% ولا ما عرفتش بالضبط واش 50% بوبليك ولا 50% بريفي، مي هو بدا سيمي بوبليك. ابخي عندنا لونتربريز دي سيكتور بريفي واللي كتهمنا بزاف في هذا الدرس هذا، واللي هي غادي تفتح لنا الافاق باش نفهموا. L'entreprise du secteur privé, ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité au privé. يعني des entreprises اللي 100% شركات خاصة ما كتدخلش فيهم الدولة. ومن هاد لي زونتربريز دو سيكتور بريفي هما اللي غادي ندوزو وغادي نعرفوا لي تيب دونتربريز بريفي. غادي نشوفوا هاد لي تيب اللي كاينين في هاد لونتربريز اللي هما بريفي. بون كما قلنا لونتربريز بريفي كتمثل 100% من شركات خاصه ما كتحكم فيها الدوله من والو. مي كاينين دو تيب دو زونتربريز بريفي، اللي اكزيست دو تيب نقراوهم ونشرحوهم. عندنا لو بروميير سي لو بروميير تيب سي لونتربريز انديفيدويل. شنو هي لونتربريز انديفيدويل؟ elle appartient en totalité à une seule personne qui assure la gestion et la direction. يعني هاد لو بروميير تيب ديال لونتربريز سي انديفيدويل، يعني كيكون شخص واحد اللي عنده لا جيستيون ولا ديسيزيون، اللي عنده اللي هو صاحب القرارات والتدبير. يعني مثلا ان كافي ولا سناك سون دي زونتربريز اللي هما 100% بيرسونيل خاصين، ولكن كيكون عندهم واحد الشخص واحد اللي مسؤول في الجيستيون والتدبير. Le deuxième type, c'est l'entreprise sociétaire. Il appartient à plusieurs personnes appelées associés.
يعني كيكونوا فيها عاد ما غتكون بحال الاول انديفيديوال ان بروميير عفوا ان سول بيرسون اللي عنده لا جيستيون ولا ديسيزيون. هنايا كيكونوا بليزيور بيرسون اللي عندهم لا جيستيون لا ديسيزيون، وداك لي بليزيور بيرسون كيكونوا كيتعتبروا دي زاسوسي. كاين اللي كيدخل ب 50%، اللي كيدخل ب 30%، كاين اللي كل واحد باش كيدخل. وهذا الشيء غادي نوضحوه في لو كا اللي ماجي من بعد، واللي هما لي كريتير جوريديك. وكنقصدوا بلي كريتير جوريديك يعني المعايير القانونيه. وهاد المعايير القانونيه كتمثل في 3 ديال المعايير رئيسيه: دو بيرسون، دو كابيتو، ou bien à responsabilité limitée. غادي نشرحو كلشي على حده. بون، قلنا لونتربريز سوسيتير هي واحد لونتربريز اللي عندها بليزيور بيرسون اللي كيتسماو دي زاسوسيي، كيكون عندهم القرارات والتدبير مع بعضياتهم. هاد لونتربريز سوسيتير كتنقسم لنا دي كريتير، بعض المعايير. اول معيار عندنا هو دو بيرسون، على حسب الاشخاص. وعلى حسب الاشخاص كل انتربريز كيكون عندها لو تيرم ديالها. بون، نشوفوا اول تيرم سي لو اس ان سي، واللي كتعني لو سوسيتي اون نون كوليكتيف. هاد لو سوسيتي عندها واحد المعايير ديالها. حنا اصلا في المعايير القانونيه، ومن بعض المعايير هو لو مينيموم سي دو بيرسون. اقل نسبه ديال البيرسون اللي خصهم يكونوا في هاد لونتربريز سوسيتير هي دو بيرسون. ou les associés ont tout la capacité de commerciaux. وهاد les associés مثلا الا كانوا جوج هما خصهم بطبيعة الحال يكونوا اقل حاجه جوج. يعني الا كانوا نفرضوا 10 نفرضوا 3 5 7 جو بونس اي حاجه، كل واحد فيهم راه كيتسمى اسوسي وعنده الحق ولا كاباسيتي ديال الكوميرسيون باش يكوميرسي. يعني يكون عنده لا جيستيون ولا ديسيزيون واضحه. لا سوسيتي اون نون كوليكتيف هي واحد لا سوسيتي اللي خص يكون على الاقل جوج لي بيرسون، و لي اسوسيي يقدروا يتسموا اسوسي وعندهم لا كاباسيتي في الكوميرس ديالهم. داك الشركه في لا جيستيون عندهم ديال لا جيستيون او ديسيزيون. دوزو لي كريتير. لو كريتير الثاني سي لا سوسيتي اون كومونديت سامبل او مينيموم. شنو هو المعايير ديالها؟ مينيموم على الاقل دو اسوسيي، اقل ما يمكن هما دو اسوسي. يعني خاص يكون اكثر باش تكون احسن. دو اسوسي بليس با دو مينيموم كابيتال، ما عندهاش واحد راس المال اللي هو حاد يعني محدود، كتبدا باش ما كان. اون بليس عندنا لا ريسبونسابيلتي انديفيني اي سوليدير سور لي بيان بيرسونيل. يعني كتكون بيناتهم واحد التلاحم، واحد التاخي، واحد التآزر في الريسبونسابيلتي ديال لونتربريز. كيكونوا متحدين بيناتهم، وكل واحد ما كيديروا قرارات بيناتهم باتفاق سور لي بيان بيرسونيل بطبيعه الحال على حسب كل واحد وكيفاش داير. المهم اللي مهم هو مينيموم دو اسوسي. الناس اللي يكون عندهم لي زاكسيون في هذا لو تيب دونتربريز في هذا الكريتير هذا خاص يكونوا مينيموم 2. واللي نركزوا عليها بزاف هي الكابيتال، با دو مينيموم كابيتال يقدروا يبداو باش ما بداو. Pour le critère du capitaux عندنا لا سوسيتي انونيم واللي كطيح بزاف لي زيكزارسيس والامتحانات. لا سوسيتي انونيم مينيموم 7 بيرسون. كانت شحال هادي 5 دابا ولات 5 على حسب، عفوا كانت 5 دابا ولات 7. 7 بيرسون مينيموم فيزيك او مورال. طبيعة الحال 7 ديال الناس يكونوا على الاقل في طبيعة الحال حاضرين في لونتربريز، بلس 3 مليون دو كابيتال. اقل كابيتال يكونوا هو 3 مليون دو كابيتال. طبيعة الحال 3 مليون دو درهم، ماشي 3 مليون ديال سنتيم، 3 مليون ديال الدرهم. يعني لي كرون انتربريز كيكونوا هاد لو سوسيتي انونيم. بلس عندنا لي ليميتي او زابور في الريسبونسابيلتي ديالها كتكون محدوده في لي رابور ديالها. ابخي عندنا لا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. لا سوسيتي بور كومونديتي باغ اكسيون الشروط ديالها بساطين. هاد الكريتيك هذا عنده 3 ديال لي كومونديتير، يعني 3 ديال لي زاكسيونير اللي عندهم لي زاكسيون 3، زائد كيكون واحد اللي شاد لا جيستيون. واحد الكومونديتي هو اللي كيشد لا جيستيون. بسيطه وقليل فاش كطيح هاد لا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. عندنا لو كريتير الثالث اللي هو ا ريسبونسابيلتي ليميتي، وهذا كيطيح بزاف بحالو بحال لا سوسيتي انونيم.
شنو هو المعيار ديال هاد لا ريسبونسابيلتي ليميتي؟ سي ان سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي صاغل، عقلوا على صاغل. لي اسوسيي ديالها اونتر 50 اسوسيي، يعني خاص تكون عندها على الاقل او المهم ما بين 50 اسوسيي، في حدود 50 اسوسيي. بطبيعة الحال دي بيرسون كي سون فيزيك او مورال يكونوا حاضرين فيزيكمون ولا بلي كوموند ديالهم، بلاس اون بليس عندنا 10,000 درهم دو كابيتال دو مينيموم، يعني المينيموم ديال الكابيتال في لو ساغل سي 10,000 درهم، 10,000 درهم. بون نعاودو هادو بعجالة. عندنا لي كريتير بور لونتربريز سوسيتير واللي هي كتكون لونتربريز دو سيكتور بريفي. عندنا اول كريتير اللي هو دي بيرسون، قلنا كينقسم لدو تيب دو سوسيتي، لا سوسيتي اون نون كوليكتيف و سوسيتي اون نون كومونديت. بجوج بيهم عندهم لو مينيموم دو بيرسون، لي مينيموم دو اسوسيي، با دو مينيموم كابيتال. لي اسوسيي عندهم الحق في الكوموند، بطبيعة الحال ولا جيستيون على حسب كانوا متفاهمين على هي لا سوليتير سور لي بيان بيرسونيل. بور دو كابيتو عندنا لا سوسيتي انونيم، قلت لكم كطيح بزاف. لو مينيموم سي 7 بيرسون بلس 3 مليون دو درهم بور كابيتال ليميتي aux apports. عندنا le SCA c'est société en commandité par l'action, 3 commandeurs les actionnaires بطبيعة الحال 3 على الأقل، ou bien واحد كومونديتي اللي كيشد لا جيستيون، واحد الشخص اللي كيكون مسؤول على لا جيستيون. عندنا لا ريسبونسابيلتي ليميتي وهي الاخرى اللي قلنا الصاغل، سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اونتر 50 اسوسيي، يكونوا محدودين ما بين 50 اللي عندهم الناس اللي عندهم لي زاكسيون في هاد لونتربريز، او بيان 10,000 درهم دو كابيتال اون مينيموم، على الاقل 10,000 درهم في الكابيتال. الدرس خلينا بسطناه، حاولت نوصل لكم بواحد الطريقه اللي هي ميزه، حاولت نوصل لكم بابسط طريقه ما فيهش شي غموض ولا شي حاجه. بطبيعه الحال غادي نكملوا الدرس في الفيديو اللي موراه، غادي يكون ديال كلاسيفيكاسيون ايكونوميك، او بيان غادي نتناولوا فيه حتى لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ديمونسيون. نعاودوا بعجاله شنو ذكرنا من الاول. قلنا بانه اللي كاين 3 سيكتور دونتربريز. لو سيكتور بوبليك واللي كنا الشركات كتنتمي للدوله اون توتاليتي، ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité de l'État. عندنا الدولة كتكون صاحبة رأس المال وصاحبة كذلك قرارات وتدبير. اي بوي شفنا لونتربريز سيمي بوبليك اللي هي 50% خاص 50% عام، ولا ما عرفتش النسب، المهم كيكونوا متحدين مع بعضياتهم. وكما قلت لكم ما بقاوش هادو في المغرب بطبيعة الحال غادي في الدوامة ديال كلشي بوبليك، والدليل على ذلك التعليم التعاقد كما كتشوفوا حاليا في الواقع ديالنا. المهم من بعد شفنا لي زونتربريز بريفي، وقلنا هما المهمين ديال هذا الدرس هذا والمهمين ديال هذا الفيليير اون جينيرال. لو زونتربريز بريفي هي شركات 100% خاصه، وقلنا كاين دو تيب. لو بروميير تيب سي انديفيدويال، واللي كيتكون من شخص واحد اللي كيكون عنده لا جيستيون ولا ديسيزيون، لا ديريكسيون عفوا، واللي هي القرار والتدبير. وشفنا لو دوزيام تيب سي لونتربريز سوسيتير، وقلنا بان هاد لونتربريز كيكون عندها بليزيور بيرسون اللي كيتسموا دي اسوسيي، عندهم دي زاكسيون des actions في هاد لو تيب هذا. ابري شفنا لي كريتير ديال هاد لونتربريز سوسيتير، وهنا كاين 3 دو بيرسون دو كابيتو ا ريسبونسابيلتي ليميتي، وشرحنا كل واحد على حده. قلنا بان دو بيرسون كاين لا سوسيتي اون كوليكتيف واللي عندها بعض دي كريتير ديالها الخاصين، وكنت شفنا لا سوسيتي اون كوموديتي سامبل. وهاد دو بيرسون كيكون بجوج عندهم الربح حسب النسبه والخساره حسب النسبه، يعني 50% 50%. علاش قلنا في لا سوليداريتي ذكرناها في دي بيرسون مع لا سوسيتي اون كوموديتي سامبل؟ يعني الربح الا ربحوا راه غادي يربحوا على حسب النسبه ديالهم. كل واحد باش داخل طبيعه الحال، انا داخل ب 20% راه غادي يربح 20%، ولكن الخساره سي 50% 50%. شفنا دو كابيتو، قلنا عندنا لا سوسيتي انونيم ولا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون، وهذه الخساره فيها كيكون حساب راس المال. يعني انا داخل براس المال مثلا اللي هو قلنا راس المال طبيعه الحال كيكون في لا سوسيتي انونيم مينيموم كيكون 3 مليون دو درهم، وقلنا 7 ديال لي مينيموم اون بيرسون فيزيك او مورال. ولكن الخساره كتكون حسب راس المال، يعني انا غادي ندخل
5 المليون ديال الدرهم ولا 3 المليون ديال الدرهم ولا ما عرفت شحال، غتكون الخساره على حساب داك العدد اللي دخلت به في الكابيتال. ابخي عندنا لا ريسبونسابيلتي ليميتي، كيكون فيه اونتر 50 اسوسي على واحد ما بين 50 ديال لي اسوسي ديال البيرسون. لو كابيتال سي 10000 درهم، 10000 درهم كنا. كانت با دو مينيموم كابيتال، ولكن من بعد ما تجددت ولات 10000 درهم، وكيكون في ليميتاسيون في الغابور. نتمنى نكون بسطت لكم ووضحت لكم الكلاسيفيكاسيون جوريديك ديال لونتربريز، كيفاش كتكلاسيفا كل اونتربريز ولي كريتير طبيعه الحال اللي ذكرنا. نتمنى نكون وصلت لكم بابسط طريقه. ان شاء الله النجاح يا ربي، الله يسهل على الجميع. الى فهمتوا، الى استفدتوا طبيعه الحال، ما تبخلوش علينا بشي سبسكرايب، لايك، بارطاج مع خوتكم يفهموا علاش لا. ان شاء الله الى غلطت، الى شي حاجه نسيتها، الايميل كيف العاده، واتساب بيزنس راه تحت لا فيديو. الله يسهل على الجميع. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. بون شانس، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو قادم ان شاء الله.